السلام عليكم الاخوان. الاخوان، واحد السيد خاصو الخدام الاخوان في كلميم ديال الفيرما، خدام ديال الفيرما، يعني قابل له الفيرما. التفاصيل ديال داكشي غتسمعوه في ال audio ديال السيد. يعني الفيرما راه مجهزه، فيها ال goutte à goutte، فيها ال bassin، فيها للاشارة الاخوان، اللي بغى الميكا ديال ال bassin مرحبا يتواصل معايا في الواتساب على الميكا ديال ال bassin، راه كاينه بالاثمنه مناسبة جدا، راه كاينه بالاثمنه مناسبة للجميع. كاين ميليم، ميليم ونص، 2 ميليم. اللي بغى الميكا الاخوان، كما قلت لكم ال audio ديال السيد هانتوما غتسمعوه في الفيديو. كمل الفيديو حتى الاخر باش تفهم. راه شي وحدين كيصيفطوا لي فين كاينه، فين كاينه. كمل الفيديو وسمع فين كاينه، راه كلشي كاين في الفيديو. السلام عليكم. انا عندي 8 القطار، خمسة منها مجهزه، ياك سمعت؟ عندي واحد الدري خدام معايا، فهمتي؟ وبغيت نزيد واحد اخر يكون حريفي، ما يكون مبتدئ، يكون حريفي، كيعرف الدواء، كيعرف الهادي، كيعرف الهادي. انا كندير كل شيء كل خطره، وهي راك عارف الانسان عنده غير 5 القطار مجهزة وثلاثة باقي ما جهزتها. حد مراد فيها الطاقة، فيها ال bassin، فيها ال goutte à goutte، فيها الموتور، فيها السكنة، فيها كل شيء، الحمد لله، اللهم بارك. بغيتو يخدم عندي، إذا كان معقول وولد الناس غادي ندخلو معايا شريك، وفيه الثقة وفيه الأمان. كان هكاك غادي ندير له ال salaire ديالو. كاين ال salaire بالماكلة حساب، وكاين ال salaire بلا ماكلة حساب. غير يكون محترف، يعرف الدواء، يعرف مسائل الجردة كاملة، يعرف الغرس، يعرف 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 يعرف. والله يجازيك بخير، والله ينورك، والله يحفظك. وانا راني نواحي كلميم باب الصحراء.